الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. رئيس الحفل، أساتذتي الأجلة وإخواني البررة، إني أريد أن ألقي أمامكم بكلمات وجيزة حول الموضوع التوحيد. اعلموا أن عقيدة التوحيد وهي عبادة الله وحده لا شريك له هي أساس الإسلام وأساس الدين، وهي أول ما أمر الله جل وعلا به عباده، وبين سبحانه أنه إنما خلقهم لها. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فقال تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وبها أرسل الله الرسل وأنزل بها الكتب. قال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. ولذلك كان كل رسول أول ما يخاطب قومه: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فهم يبدأون دعوتهم بالدعوة إلى التوحيد، وهو أول أركان الإسلام، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وهو حق الله على عباده، وأول واجب عليه من التكاليف. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حماري، فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. وأول ما يسأل عنه العبد في قبره: من ربك؟ أي من معبودك؟ وهو وصية المرسلين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم غلمان الصحابة التعلق بالله وحده ما دون سواه. قال لابن عباس رضي الله عنهما: يا غلام، إني أعلمك بكلمات احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. وأمرنا الله ألا نموت إلا عليه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، بإفراد العبادة لله ينشرح الصدر ويطمئن القلب ويتحرر من عبودية الخلق. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، وبه تفرج الهموم وتكشف القلوب. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وهو سبب الحياة الطيبة، بل لا سعادة في الدنيا إلا به. قال سبحانه: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. والتوحيد هو الذي يوحد المسلمين كافة. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. بارك الله لي ولكم في